يا رب دخليك. انا مش حيلت لك محل ما بدك تروحي بدك تقولي ليه. ماما خلص وحياتك من بكره ورايح شو ما بعمل وين ما بروح رح نقلك. خير ان شاء الله. وليش من بكره ورايح؟ لانه بكره يوم عيد الحب. بابا اكيد حضرتك جاي تغير ثيابك ورايح على شي سهره. لا جاي نام. من السبعة ونص؟ مين ما سأل عني؟ أنا مش موجود. أكيد البابا زعلان. معلش يا حياتي بتكون الشريط تبعه مزعلته. يا ماما حرام عليك ليه بتظلمي هيك؟ بكرة حبيبتي بس تتجوز بتصيري تعرفي إنه الزوجة مظلومة ولا ظالمة؟ أنا بكرة بس أتجوز إذا جوزي خليني شك في 5% بقول له أورفار وبرجع على البيت. قديمة تسلمي لي كان غيرك أشطر. لك حبيبتي السمكة بتضل قوية طول ما هي بالماي بس لما صنارة الصياد بتلقطها بتصير صعب كتير إنه تقول له باي باي. اوي هاو دقت طبون الفرح من فوتك عالدار وفتح لك الورد والمنطور والازهار ريم شعش عامة الضو والنهار ويسلم شباب ونسعب فوتك عالدار. مبروك يا خالد. ازي يا حبيبي عاد عاد وين بدي اقوم؟ عاد بقلبك. ابراهيم مبروك يا حبيبي مبروك عليك. انا ما راح جاوب ان شاء الله بتهريني بعرق العافيه. تسي حتى ما تقول عيلتي انك انا انت مجوزني غصب عنك. انا مجوزك غصب عني مظبوط. محية الله. على كل حال مش انت اللي انا عم فكر فيك. مش انت الفارس اللي فتى احلامي. طبعا بدي مش انا الفارس فتى احلامك لشو جوزتيني؟ حقيقة بدك مظبوط؟ ايه؟ في الي صديقة شافتك انت عم تمرق السير قالت لي فيك انت تتجوزيه؟ قلت لها مشو لشو؟ ايه؟ قال من حبة عيلتي لحبة عيلتي. قلت تجوزها وسبت الشرط. حياة الله. حبة عيلتي حبة. هلا جوزتيني بس لتربحي حبة عيلتي؟ لك انت قولي لي من الاول بقدم لك صندوق عيلتي. سكوت بتعطي معنا سكوت وبتسم قدام العيلة. ما ببتسم ما بضحك انا ما بعرف بضحك. مش معقول ساعدوني. شو ما بتعرف ترقص؟ بعرف ترقص بس معك ما بعرف ترقص. ما بترقص معي. اي شو بدي اغسل لك عينك؟ انا غصب عني بدي اغسل لك. وانا غصب عني اعتذر لشو؟ ما بعتذر انا عنيد. وانا كمان عنيد اكثر منك ومنك حبيبك رح ارقصك طول الليل. لا شو في؟ جي فودغي باسي او تواليت. نعم؟ جي فودغي باسي او تواليت. خالو خاي نعم يا خالو. ورا وين؟ وين غابت الناس؟ وين؟ حبيبة قلبي خيلتيني ماما رايحة جاية بك شي؟ لا ما في شي. لشو فات حبيب هالبلكون بعز دين الصحة؟ خيب بعقلبي حس نفسي ضيق. فوتي على اوضتك تتسلي اكتر. ماما بدي اقول لك شي. تفضلي. لا بلاها. بس انا بدي اقول لك شي. حبيبة قلبي سكري باب هالبلكون وفوتي قعدي باوضتك وتسلي بالفيديو. طيب. اخ الله يقصف عمر الحب شو بزل. بوجودك يا جو سهرة نحن السهر بالليل ونحن الابيض مرة
وشد احمل جني العريس جدلي انا ان شاء الله ضيعته لك انا ما ضيعته هو اللي ضيعنا هالمرة كيف احكي لي لشو قال لي بتشاري مين في نط من البلكون لجنانة وتركته ينط فجر برافو انا بس نطيت لأكسها واشتغلت رجعت ملايته انت لأ يا على عيونك يا خالي يا على طولك يا خالي شو بدي اقول للمعازيم هرب العريس لا لكن قولي له تعب فوتي نايم شو ميات فيتو طيب روح دور عليه روح دور عليه على راسي ما ترجع على مبدئي يعني ما تواخذوني العريس بيستحي يعني كان بدي لكم بدي فوت نايم قال لي مشان تقلكم انا لانه هو تعبان شوي فانا بدي اقبل التهاني عني الله يهنيكم الله يخليك يا رب ان شاء الله عقبال عند ولادك مبروك ميرسي ليك ما تفكرش يا حياتي نحن بنحب بعضنا ايه احنا امين مبروك الله يهنيك كرسي ان شاء الله بتتهنوا الله يخليك يا رب الله يوفقك ان شاء الله بتتهني يا عروس الله يخليك يا رب يوفقك ولا ينزل لك ان شاء الله مثل ما انا نزلت يبعد عامله ورعب تأخرت هالقد يا حبيبتي تأخرت لحط راحت فصلي الخياطة البدلة كيف حلوة البدلة؟ حلوة لقيت لي؟ أنت أحلى لك ميرسي يلا اطلع بالسيارة الآن تأخرنا خلصينا طب شو بتفتح لي الباب؟ شوف عم بفتح لك الباب هلا بس آخر مرة بحياتي بقى بفتح لك الباب ليه؟ ليه لأنه من بكرة حنتجوز ومن بعد ما نتزوج خلص كل واحد بيفتح بابه على ذوقه تفضل عيني منيح عيني منيح لو ما جاك يا سيارة مسعرينها مو واحد صعبنا مش معقولة مش معقولة وين؟